يقول ابن وحشية النبطي في كتابه شوق المستهام في معرفة رموز الأقلام ما يلي: صفة قلم آخر من الأقلام القديمة وفيه حروف زائدة عن القواعد الحرفية تدعى الأكراد، وتزعم أنه القلم الذي كتب به بينوشاد وموسى التوراة وجميع علومهما وفنونهما وكتبهما بهذا القلم، وهذه صورته كما ترى. وباقي هذه الحروف لما وجدنا لها نطق والأمثال في لغة ولا قلم، وهو من الأقلام العجيبة والرسوم الغريبة. ولقد رأيت في بغداد في ناووس من هذا الخط نحو 30 كتابا، وكان عندي منها بالشام كتابين: كتاب في أفلاح الكرم والنخل، وكتاب في علل المياه وكيفية استخراجها واستنباطها من الأراضي المجهولة الأصل، فترجمتهما من لسان الأكراد إلى اللسان العربي لينتفع به أبناء البشر.